أهلا بكم في الجزء الثامن. في الجزء السابق قمنا بضبط إعدادات البداية في روم سكريبت، وقد أضفنا في بداية السكريبت فوتون بن فوتون ريال تايم system.io وسين مانجمنت. وفي السكريبت أضفنا الفوتون فيو وأضفنا void awake، وفي void start قمنا بتعريف الفوتون فيو. وفي هذا الجزء سنقوم بإضافة on enable و on disable function. تابعوا الخطوات بعد الشارع. بداية سنقوم بفتح روم سكريبت في فيجوال ستوديو. في البداية سنقوم بإضافة void هنا، وسنقوم بتسميتها onScene finish loaded. نقوم بكتابة void ثم onScene finish loaded، وسنقوم بفتح قوسين وفي داخل القوسين سنقوم بكتابة سين ومن ثم مسافة بعدها سين ثم فاصلة وثم إضافة لود سين مود بتسميتها مود. ولاحقا سنقوم بإضافة الأسطر المطلوبة داخل هذه الفانكشن. الآن بالعودة للبداية، وهنا بعد void الأويك سنقوم بإضافة public override void، سنقوم بتسميتها on enable. سيقوم بإكمال التلقائي base.onEnable، وبعدها سنقوم بإضافة button network add callback target. سنقوم بفتح قوسين، سنقوم بكتابة this، سنقوم بإغلاق الفاصلة المنقوطة، وفي السطر التالي سنقوم بكتابة scene manager scene loaded plus equal. سنقوم بكتابة onScene finish loading، الفانكشن التي قمنا بإضافتها في نهاية السكريبت. والآن سنقوم بإضافة onDisable function. سنقوم بكتابة public override void onDisable، سيقوم بالإكمال التلقائي. وفي السطر التالي سنقوم بكتابة button network، سنقوم بتغيير add callback target إلى remove callback target. وأيضا سنقوم بفتح قوسين وكتابة this، سنقوم بإغلاقها. وفي السطر الذي يليه سنقوم بكتابة scene manager scene loaded. هنا سنقوم بتغييرها إلى الماينس بدل بلس minus equal. سنقوم بكتابة الفانكشن التي قمنا بإضافتها في نهاية السكريبت onScene finish loading. وبهذه الخطوات البسيطة نكون قد أضفنا onEnable و onDisable function. إلى هنا سننهي هذا الجزء، وبالتوفيق لجميع المتابعين. نراكم مجددا في الأجزاء القادمة.